خاوتي، صحة رمضانكم، وديروا لنا اللايك باش تكملوا الفيديو، واللي يحب يشترك في القناة يشترك. المهم خاوتي، اليوم مباراة يعني كانت ممتعة، أنا صراحة استمتعت parce que كانت فيها كثير من الأهداف، ويعني كما قلت شفنا فريق الجزائري ماشي متناسقين. هذا راجع لي ما parce que كاين بزاف جدد وزيد مدرب جديد، وما تنساوش لعبوا ضد جنوب افريقيا، يعني فريق خرج من كاس افريقيا قول قريب بعلامة كامله. شفتوا في la Coupe d'Afrique اللي فاتت، يعني فريق جنوب افريقيا كان ممتع بالبزاف وكان بين وغلب فرق قويه. يعني انا نشوف المردود راه لاباس به، شنو الدفاع فيه خدمه، مازال فيه خدمة الدفاع. Bon، ما عليناش، وانتم عطونا رايكم تحت في les commentaires وقولوا لنا واش رايكم في المباراة تاع اليوم. انا كيما قلت لكم مباراة عجبتني.